بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، إنما يخشى الله من عباده العلماء، لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، صدق الله العظيم. المنصة الكريمة سعادة الأستاذ الدكتور صفا محمود راعي المؤتمر، سعادة الأستاذ الدكتور أحمد فكري وكيل الكلية للدراسات العليا، سعادة الأستاذ الدكتور زكريا مقرر المؤتمر. العمل في أي مؤسسة من المؤسسات يكون تكاملي وليس فردي أو وليد اللحظة. هذا العمل هو تراكم سنين طويلة ابتدأها أساتذتنا الأفاضل عمداء الكلية السابقون ورؤساء بدعم كامل من رؤساء الجامعة السابقون، فتحية لهم جميعا. وأذكر في هذا الصدد سعادة الأستاذ الدكتور نبيل نور الدين راعي المؤتمر السابق، وأيضا أساتذتنا الكرام عمداء الكلية السابقون، ونحن نضع فقط لبنة على لبنة لكي يكتمل الصرح. السادة الأفاضل وكلاء الكلية، سعادة الأستاذ الدكتور أحمد عزيز، سعادة الأستاذ الدكتور كمال محمد سيد، تحية لهم للمجهود الوافر. سعادة الأستاذ الدكتور الدرس نائب رئيس الجامعة، السادة عمداء الكليات، السادة الضيوف جميعا، السادة رعاة المؤتمر، هيئة GIZ الألمانية، أهلا بممثل الهيئة سعادة الأستاذ الدكتور محمود عبد العاطي، مش هقول رئيس دار نشر ولكنه ابن من أبناء الكلية وحاليا منتدب في جامعة زويل، وأخيرا الأستاذ الصديق العزيز الأستاذ علي مبارك رئيس جمعية تحسين الطفل والمرأة. السادة الضيوف أبناء الطلاب، أشكركم جزيلا للحضور. أساتذتي الأفاضل جميعا، السادة الضيوف، اللجنة المنظمة لولاها ما كان هذا العمل يخرج بهذه الصورة المشرفة لكلية العلوم بل للجامعة جميعا. أستأذنكم في الوقوف السادة أعضاء اللجنة المنظمة والطلاب المنظمون أيضا، أتفضل بالوقوف لمعرفة المجهود المبذل لهؤلاء الأعضاء. ننتقل إلى المؤتمر. فكرة المؤتمر كانت ترتكز أولا قطاع الدراسات العليا والبحوث هو قطاع مهم من قطاعات أي مؤسسة علمية، قطاع شؤون الطلاب، قطاع الدراسات العليا والبحوث، ثم قطاع خدمة المجتمع. نبذة مختصرة عن تلك القطاعات. قطاع شؤون الطلاب قطعنا شوطا طويلا في تطويره بضبط العملية الورقة الامتحانية من ناحية الشكل والمضمون والمعايير والمخرجات التعليمية المستهدفة وكيفية تحقيقها. وهنا قطعنا شوطا طويلا مع تطوير بعض المقررات لتواكب المتغيرات في التكنولوجيا وفي خدمة المجتمع. قطاع خدمة المجتمع وتنمية البيئة لا يوجد بحثا في محافظة سوهاج إلا وبصمة كلية العلوم تتلألأ على
النباتات، ويمر من خلال كلية العلوم، وهذا شرف للمحافظة وشرف لنا. وبذكر المحافظة أبلغكم اعتذار سعادة الدكتور أيمن عبد المنعم محافظ سوهاج، ولولا أنه عنده ارتباط في نفس التوقيت مع المجلس التنفيذي للمحافظة لكان بادر بالحضور. ننتقل إلى الدراسات العليا والبحوث، وهو ضلع من أضلاع العملية أو أي مؤسسة للتطوير. فالجانب اللي نحن بصدده هو جانب البحثي. الجانب كان فكرة المؤتمر في العام الماضي ترتكز على 3 نقاط رئيسة. النقطة الأولى هي توثيق وتجميع كل الأبحاث في كتيب واحد، ما نشر مش ما سينشر، ما نشر في المجلات العلمية الدولية فقط لعام واحد. وقد تحقق هذا المحور أو هذا الهدف الرئيس، وهو تجميع الأبحاث العلمية. في العام الماضي كان أكثر من 215 بحث تم نشرهم في مجلات علمية عالمية لها إمباكت فاكتور، ولم ننظر إلى الأبحاث العلمية التي نشرت محليا. وهذا هو الهدف الأول. هذا العام أكثر من 207 أو تحديدا 237 ما تم توثيقه في هذا الكتيب الذي أمام حضراتكم. 237 بحث، ده ما أمددنا به من السادة أعضاء هيئة التدريس، غير ما سقط سهوا أو لم نستطع تجميعه في هذا الكتيب. لو نظرنا إلى نظرة فاحصة نجد أن المنحنى يعلو. هذا لا يتأتى من فراغ على الإطلاق، إنما هو جهد دؤوب من السادة أعضاء التدريس، ودعم متواصل من إدارة الجامعة وإدارة الكلية. وأيضا هناك ما يربو عن 100 مليون دعم، 100 مليون جنيه. دي مشروعات، بتكلم بسعر الدولار الحالي يعني مش اللي قبل كده. يعني في حوالي 3 مشروعات، كل مشروع منهم بما يقرب من 1,000,000 يورو وبينفذوا في كلية العلوم، غير المشروعات المحلية التي تتراوح كل مشروع فيما بين 5 مليون و7 مليون و8 مليون و9 مليون، يعني مجموع ما يقرب من 100 مليون بينفذ داخل الكلية، بالإضافة إلى الدعم المتواصل لإدارة الجامعة لإمدادنا بما تتطلبه الأبحاث. وأيضا هناك من الاحتياجات من الأجهزة، ونزعم أن كلية العلوم تضع أقدامها على الطريق الصحيح في استكمال الهياكل البشرية للكلية بالتخصصات المختلفة، وأيضا أحدث الأجهزة العلمية المتواجدة في ربوع جمهورية مصر العربية. الهدف الثاني كان من انعقاد المؤتمر في العام الماضي هو استماع بعضنا البعض من أعضاء هيئة التدريس داخل الكلية، وتعريف الآخرين في الكليات الأخرى والأقسام الأخرى بما يتم داخل كل معمل من المعامل، وذلك للخروج بالأبحاث المشتركة بين أعضاء هيئة التدريس في ذات القسم الواحد أو بين القسم والأقسام الأخرى. وقد تحقق ذلك أيضا، وخرجنا بتعاون مشترك بين الأقسام المختلفة، وخاصة الكيمياء والفيزياء والكيمياء وعلم الحيوان، هذا داخل الكلية. وأيضا داخل الكلية وخارجها تم التعاون مع كلية الصيدلة وكلية الطب، وإن شاء الله في الطريق كلية الزراعة وكلية الصيدلة، وهما أركان أساسية في البحث العلمي. المحور الثالث أو الهدف الثالث من انعقاد المؤتمر كان هو الوقوف على مدى أو على الأبحاث العلمية القابلة للتطبيق، وبالفعل قد وقفنا على أكثر من 16 بحثا قابلة للتطبيق. بعد كلمتي سيتم عرضها من السادة أعضاء هيئة التدريس في فيديو صغير مقتضب للغاية. إذن ما على الكلية وما على المؤسسة قد فعلناه.
يتبقى الدور على المجتمع الخارجي، وهو تبني تلك الأبحاث التطبيقية على هيئة مشروعات صغيرة لزيادة الإنتاج أو لحل المشاكل. كلية العلوم تفتح أذرعها لكل من له فكرة، لكل من يتبنى فكرة. نحن مستعدون وعندنا من الإمكانيات لحلها أو لتطويرها. فإذا الملعب في كرة المجتمع الخارجي أو المجتمع المحيط بنا في المحافظة. كنت أتمنى حضور لفيف من السادة المسؤولين ليعرفوا مدى ما وصلت إليه كلية العلوم من تقدم وما وصلت إليه من أبحاث. مش هقول أنا مش هطول عليكم لأن أنا بالفعل طولت عليكم، لكن كان لابد من المرور بهذه المنعطفات. شكرا للاستماع. وبعد الحفلة الافتتاحية سيستمر فعاليات المؤتمر في قاعة السمينار بكلية العلوم حتى ينتهي فعاليات المؤتمر. شكرا لحسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.